اتعرفت على اهلها بعد 45 سنة. قريت من كام يوم قصة غريبة جدا. واحدة ست عندها 50 سنة بتحكي بياعة خضار بتفرش جنب محطة القطر في بني سويف. بنتها 5 سنين قاعدة بتلعب جنبها، فجريت منها وراحت ركبت القطر عشان تشوف الاختراع الغريب ده عبارة عن ايه. وطبعا مع وسائل الاتصالات البدائية، مفيش نت مفيش تليفون، معرفوش يوصلوا لبعض. البنت نزلت في المنيا وهناك لقيوها الناس ودوها المركز، وفي المركز المأمور حاول يستجوبها عشان يعرف منها اي معلومة، معرفش خالص. فاخدها ورباها عنده لحد ما وصلت ل 15 سنة. وبعد كده ركبت القطر تاني وهربت تاني. فضلت تنزل في كل بلد شوية، قنا، اسيوط، سوهاج، الاقصر، لحد ما وصلت الاقصر. وهناك قابلت شاب كفيف اتعرفت عليه وحبها وحبته واتجوزها، عمل لها شهادة ميلاد جديدة، وهناك خلفوا 5 عيال. بعد ما كبرت وبقى عندها 50 سنة قابلت واحد يوتيوبر مشهور، قعدت معاه وحكت له القصة كلها. نشر قصتها على السوشيال ميديا، فأهلها قدروا يتعرفوا عليها، ورجعت لأهلها بعد ما بقى عندها 50 سنة ومعاها 5 عيال.